الراجل كيتزاد بدون قيمه، وما حدو كيكبر خصو يخدم ويضرب تماره باش يدير بلاصتو ويخلق قيمة لراسو. في العالم ديال العلاقات العاطفيه، هاد القيمة هي اللي كتفتح ليه الباب باش الجنس الاخر يهتم به ويبدا يشوفوه كشريك محتمل. عدد كبير ديال الرجال ما كيتقبلوش هاد الهضره، كيقول لك انا ماشي بالضرورة نكون واصل لشي حاجة باش تكون عندي قيمه، البنت اللي غنختار غتبغيني لذاتي وماشي لشنو عندي، اصلا هذه اللي تابعه غير الماديات ما عندي ما ندير بها. شنو كيطرى للراجل اللي كيتبنى هاد الطريقة ديال التفكير خاصة في هذا الوقت؟ من مورا ما كيجرب كلشي وحتى حاجة ما كتصدق ليه، كيوصل لواحد المفترق ديال الطرق. جوج ديال الحوايج اللي ممكن يدير. الطريقة الاولى كيقتنع باللي فعلا البنات هما المشكل، كلهم ما مزياناتش، gold diggers وما كيسواوش، صافي كيولي حاقد وكيقرر يعتزل هاد التخربيق كامل ديال العلاقات. والطريقة الثانية كيقول لك بلاتي دابا البنات طماعات وعزيز عليهم الماديات، ايوا سيدي قال لك طماع كيقضي عليه الكذاب، صافي كطيح عليه الفكرة وكيقرر يلبس الماسك ويبدا مرحلة الاحتيال. كيقرر يولي pick-up artist، كيتعلم كيفاش يخدم ال body language، كيفاش يبان تايق في راسو، كيكري طوموبيلات وكيتصور معاهم، كيتصور ب des montres اللي ماشي ديالو، كيقول بلي راه CEO ديال شي شركه، باه عنده الفيرمات ولاباس عليهم. المهم كيطلق الفيلم وكيلوح الصنار، وهذا الشيء راه كيخدم. عدد كبير ديال البنات كيتصيدوا بهذه الطريقه، كيضربها على الشعا وكتكون مهتمة به في الاول وكتدخل معاه في علاقة اللي غالبا ما كتطولش، حيت كيقول لك الحبل ديال الكذوب راه قصير. نهار كتبان الحقيقة وكيتفرش كتمشي هي في حالها، وهو واخا باديها بالكذوب وداخل بيديه خاويين عاد ما كيزيد فيه وكيردها gold digger وبلي les standards ديالها طالعين. دابا سواء حقدتي وفقدتي الامال ولا قلبتيها كذوب ونصب، النتيجة كتبقى هي هي، غتبقى تدور غير بلاصتك، حيت من الخيمة خرجتي معي، سبقتي البحث على شركة الحياة ونسيتي تبني الساس اللي عليه علاش داير الفيلم. القيمة ديالك شكون انت وشنو ممكن توفر هما اللي كيفتحوا لك الباب باش يكون عليك طلب وتختار البنت اللي بغيتي.